المقادير بتاعتنا على بعض. بصوا انا مش عايزه التقطيعه بتاعتي تكون يعني صغيره، يعني ما تقطعهاش مكعبات صغيره عشان ما تتفرمش قوي، لاني مش عايزه السمك بتاعي يبقى مهري. اهو كده بقى ايه، واحده واحده مع بعض. نحمر كمان شويه بطاطس عشان ايه تكمل الاكله بتاعتنا. طيب تعالوا نشوف هنبهر بايه. شويه ملح وشويه فلفل اسود، عندك فلفل ابيض حطي لو انت حابه عشان ما تغيريش اللون بتاع البرجر بتاعك. وادي شويه ثوم بودره، وحطينا بصل بودره. تمام، وتعالوا نحط اهو ده العيدان بتاعت البصل الاخضر اللي انا قلت لكم عليها، اهي شايفينها اهي، ده العود بس، انا ما خدتش الراس البيضة، خدت بس دي اهي. هاخد عندي اهو شويه هنا، مش كتير عشان الموضوع ما يقلبش معايا طعميه، يعني حطي حاجه بسيطه. وشويه كزبره خضراء اهي، وبشر الليمون ده بقى هيدي طعم حلو جدا. لو انت من الناس اللي قلبك جامد كده ممكن كمان تحطي بشر برتقانه هيبقى هايل. وشويه عصير ليمون وشويه ايه المستر. ازيكي يا كريمه؟ يا كريمه اين انت يا كريمه؟ طيب ارجعي كلمينا تاني. واحط ايه شويه المايونيز، ده هيدي بقى طعم حلو جدا جدا. هاخد بقى الحاجات دي شايفين كله مع بعضه، هاخدها الناحيه التانيه افرمها واوريكم بالظبط اوصل اقامه زي. لسه ما حطيتش البقسماط، خدوا بالكم خليكم ايه مركزين معانا. تعالوا كده نحط دي هنا ونركب دي اهو. بسم الله. بصوا يعني ايه بضرب وبقف اهو، ما تنعميهوش قوي لانك لو نعمتيه هيفك من بعضه، فخدي بالك زي ما انا بعمل اهو.